دونك هنايا شفنا لي ليان هايبر تكست. نرجع معكم غير لواحد لابارتي اللي هي كتعلق بلي ديابوزيتيف. دونك لي تيم هما هادو. دونك لي تيم هنا كما كتشوفوا في هذا لو فولي ادغوات، ها هو ديجا عندنا هنا لي تيم. الا ما بانوش لكم هنايا غتمشي للتيم، هنا غتبرك على لا ديابوزيتيف بيان سور ماشي فوق لو تكست، حيت الا بركنا فوق لو تكست في لا باغ دوتي ما كيبقاش يبان لينا تيم. دونك خاصني نبرك على برا ديال لي زون دو تكست باش تبان ليا التيم. دونك غنبرك على تيم، ها هي كيبانوا ليا لي تيم وكنختار ان تيم. دونك الا بغيت نخدم بهذا لو تيم هذا غنسيليكسيوني وغادي نطبق هذا لو تيم. نقول ليه هنايا هذا لو تيم على لي ديابوزيتيف ديالي. دونك هنا بيان سور هنا هذا لو تيم هذا شفتو طبق غير على بروميير ديابوزيتيف. دونك انا قبل ما نطبق لو تيم نجي غنسيليكسيوني كلشي. كان في نورمالمون في لو ديبي ديالنا فاش نكري لا بريزونطاسيون نمشي ندير لي تيم. دونك الا ما درتش لي تيم في الاول ماشي مشكل، كنسيليكسيوني كاع لي ديابوزيتيف ديالي، كنمشي نبرك على لا ديابوزيتيف الاولانيه كندير كونترول ا باش كيسيليكسيوني ليا كاع لي ديابوزيتيف اللي عندي. ومن بعد كنختار لو تيم اللي بغيت، مثلا هذا مثلا، وكنقول ليه امبورتي. لا كنخليه. دونك هنايا كيعطينا لا بريزونطاسيون ديالي كلها كيطبق عليها لو تيم. دونك لو تيم شنو هو لو تيم؟ دونك لو تيم فيه بزاف ديال لي كاركتيرستيك دو ميزون فورم. دابا الا لاحظنا هنايا بالنسبه لا ديابوزيتيف الاولانيه عطانا لا كولور، في لي ديابوزيتيف ما عطاناش، الاخرين ما عطاناش لا كولور. ولكن هنايا هذا ما كيعنيش ان لو تيم ني با ابليكي سور لي زوتر ديابوزيتيف. هذا لو تيم هو هكا دائما كيعطينا لا بروميير ديابوزيتيف ديفيرونت بارابور او زوتر ديابوزيتيف. ولكن كما كتشوفوا هنا هاد الاخر، هاد لو تيم بالنسبه لي زوتر ديابوزيتيف كيعطيهم هذا الشكل هذا. ها هو هذا الشكل اللي كتشوفوه هنايا، سافو دير هو داير هكا لو تيم بحال هكا. دونك لي ديابوزيتيف لا ديابوزيتيف الاولانيه كيعطي واحد لا كولور دو رومبليساج ولا داغيير بلون. بالنسبه لي زوتر ما كيعطيهم حتى شي حاجه، تيخليهم بويض، ولكن كيزيد فيه واحد اللمسه ديالو. اون بليس بالنسبه لي تيم تيكون داخل فيهم بزاف ديال لي كاركتيرستيك دو ميزون فورم، ماشي بالضروري غير لا كولور ديال لاغيير بلون. بالنسبه حتى لو التكست كيتبدلوا لا بوليس ديالهم، لا طاي دو بوليس ديال لي تيتر، l'espacement entre les lignes بالنسبه لي باراغراف. دونك بزاف ديال الحوايج اللي كيتبدلوا. دونك نحاولوا ناخذوا ان نوتر تيم باش غادي يبان لكم. نشوفوا مثلا هذا، نمشي لهنايا نسيليكسيوني كاع لي ديابوزيتيف ديالي، كونترول ا، وغنمشي لهنايا. لاحظوا معايا شوف الكتابه كيفاش ولات بالنسبه لي ديابوزيتيف. وهنايا بقات عندنا هنايا هاد الكتابه كما هي هكا، حيت حنا كنا فرضناها في الاول. دونك لو تيم ديالنا ما بدلش لنا ديك الكتابه اللي خدينا حنا في الاول. ولكن في الاول الا كنا درنا لو تيم راه غادي يفرض علينا في الاول، غادي نجيو نكتبوا، راه هو غيكتب لنا بديك لا فورم ديال الكتابه اللي هو فارضها في لو تيم ديالو. ولكن هذا ما كيعنيش ان ما يمكنش نبدل. ممكن انني نبدل لو ستيل ديال الكتابه ولا لا فورم ديال الكتاب. دونك بحال مثلا هنايا ممكن نبدل، انا ما عجبتنيش هاد الكتابه هاد لا بوليس هادي، ممكن نختار تايم نيو رومان، نرجع توجور الكتابه اللي بغيت انايا. دونك هذا فيما يخص بالنسبه للتيم. شفنا لي زيماج، شفنا كومون انسيري لي زيماج. دابا غنشوفوا كومون انسيري لي فيديو. نرجع معكم غير لي زيماج باش نشوفوا كاع لي زوتر بوسيبيليتي. دونك شفنا ابارتير دو مون اورديناتور، ريشيرش سور جوجل، درايف. دونك الا كان عندي دي زيماج في الدرايف ديالي كنبرك على درايف، ها هو درايف، كيجبد لي كاع داك لي زيماج اللي عندي في جوجل درايف كيجبدهم ليا. ولا كان عندي شي دوسيي راه غيجبدوا ليا مثلا فيه لي زيماج، انا كوليكسيوني مثلا دي زيماج على شي موضوع بالضبط. دونك ممكن ندخل ليه وناخذ دوك لي زيماج نانسيريهم في لي ديابوزيتيف ديالي. دونك بالنسبه لي انا ما عنديش شي ايماج موجوده. ناخذوا هذه مثلا، ناخذوا هذه ليماج هذه، ها هي، ندير لها انسيري، ندخلوها هنايا. دونك هنايا نجي نصغر هاد ليماج شويه. هنايا فقط بالنسبه لي زيماج بغيت غير ناكد لكم كما كتشوفوا هاد ليماج هادي عندها الجناب ديالها، عندها واحد لا كولور داغيير بلون بالنسبه لهاد ليماج. دونك انا الا بغيت نحصل على دي زيماج اللي ما فيهمش لا كولور دو فون، يعني ايماج من الجناب ديالها خاوي، ما كاينش، ما تغطيش ليا على الكتابه.
بحال مثلا دابا هنايا الا جيت هزيت بحال هكا داك الجناب ديال ليماج كيغطيو لي على الكتابه كما كتشوف ماشي ترونسبارون. دونك انا الا بغيت مثلا اون ايماج اللي كيكون عندها الجناب ديالها ترونسبارونت، دونك شنو خصني ندير؟ غنمشي ندير ريشيرش، ها هي نمشي ندير ريشيرش سور جوجل، ريشيرش سور الويب، غندير مثلا مثلا تقلب على ليماج ديال جوجل سلايد، ليكون ديالها مثلا نجي نكتب هنا جوجل سلايد، جوجل سلايد، جوجل سلايد، ونزيد هنا واحد لو مو بي ان جي. هاد لو تيب دو فورما هو دي زيماج اللي هما ترونسبارونت، يعني الجناب ديالها ما كيغطيوش على الكتابه من اللور. دونك ناخذوا ليكزومبل، ها هما كاتبين لنا جوجل سلايد بي ان جي ترونسبارونسي. دونك غادي نمشي لهنايا، غناخذوا مثلا هاد ليماج الاولانيه نشوفوا واش بصح هاد ليماج، لحقاش بعض المرات في لا ريشيرش سور جوجل واخا تيقولوا لك هما سي اون ايماج بي ان جي، ولكن ملي كتقلب ملي كنتيليشارجيو وكنحطوها في لو دوكيمون ديالنا تلقاها ماشي بي ان جي فريمون. دونك نمشيو ناخذوا مثلا هاد لو كا هذا ونديروا نديروا انسيري ونشوفوا هاد ليماج كيفاش دايره. ها انتم شوفوا هنايا، شوفوا دابا الفرق ما بين هذيك وهذه، شي ليماج ديالنا ما كتغطيش الجناب ديال هاد ليماج هذا، ما كيغطيوش على الكتابه. سا فو دير كو سي اون ايماج، سي اون ايماج بي ان جي ترونسبارونس كي اون عندها واحد لاغيير بلون ترونسبارون. دونك حاولوا نتوما دائما تخدموا على لي زيماج بحال هاد الشكل هذا، وهادو تجنبوهم ما تخدموش بهم، باش ما ربما تبغيو مثلا تحطوا ليماج ديالكم بعض المرات في شي بلايص اللي يمكن تغطي لكم على الكتابه، او لا حتى حاجه اخرى بالنسبه فاش كتكون عندي مثلا واحد لا كولور ديال لاغيير بلون. نجيو مثلا هاد ليماج ديالي ندير مثلا اغيير بلون وندير لها لا كولور، نبدل لها لا كولور، ولاحظوا معايا شنو كيوقع. اوكي شوفوا معايا هاد ليماج هادي، ونشوفوا ليماج الاولانيه اللي كانت عندنا قبل. نرجع هنايا، نرجع لليماج اللي كنت سوبريميت. ها نشوفوا الفرق ما بين هذه وهذه، ونحاول نرجع لاغيير بلون، باش غيبان لكم الفرق. انا ندير اون كولور في لاغيير بلون، ندير مثلا زرقاء مثلا، ها هي، وندير شوفوا الفرق ما بين هذه وهذه. هذه راه بحال جايه معاها ما كاينش داك الجناب ديال لاغيير بلون غطيو حيت ترونسبارونت، وهذه لا، هذه كتجي ايماج شويه خايبه في المنظر هنايا. دونك هذه كتكون احسن، ما عندهاش ديك لاغيير بلون اوباك اللي كيقدر يغطي لنا على الكتابه، ولا اللي يقدر يجي يعطينا هذا الشكل اللي كنشوفوه دابا. دونك هذاك الشيء اللي تنقول لكم، من الافضل انكم دائما فاش تيليشارجيو دي زيماج اللي غديروا سواء في جوجل دوك او لا في جوجل سلايد او لا في لي فورمولير مثلا جوجل فورم، حاولوا دائما تاخذوا دي زيماج بي ان جي في لا ريشيرش ديالكم، لي زيماج بي ان جي. دونك نرجع معكم بالنسبه لي زوطر بوسيبيليتي. بالنسبه لليماج مازال ما كملناش لي زيماج. دونك ابارتير من واحد الغالري دو فوتو، دونك هذه ما غادي نخدموش بها. دونك ابارتير دون يو ار ال شنو كتعني؟ هي لادريس ديال ليماج. ناخذ اكزومبل، نفتح مثلا جوجل، انا ندير ريشيرش مثلا جوجل سلايد، نجيو لهنايا وندير هنايا ايماج، نفتح ايماج، نجي ناخذ مثلا واحد ليماج، مثلا ناخذ هذه مثلا، نجيو نديرو بي ان جي باش نلقاو دي زيماج كما قلنا، باش نشوفوا واش عندنا دي زيماج ترونسبارونت و نو. نشوفوا هاد ليماج هادي واش فعلا ترونسبارونت ولا ماشي ترونسبارونت. كيفاش غادي نعرفها واش ترونسبارونت ولا لا؟ راهما كاتبين لنا هنايا بي ان جي، ولكن مع ذلك خصنا نتاكدوا. باش نتاكد غندير كليك دروا اونغيستري سو، وغتشوفوا ليكستونسيون هنايا، او عطينا جي بي جي. سافو دير هاد ليماج هادي ماشي بي ان جي كما تيقولوا لنا هنايا. دونك غادي نحاول نتفادى هاد ليماج هادي، ندير انولي، ناخذوا شي ايماج وحده اخرى لا ميم شوز، نجربوا هنايا اونغيستري سو. هادي بي ان جي، هادي عندنا سي اون ايماج بي ان جي كما كتشوفوا هنا ليكستونسيون هادي، واخا نكوبيها سي بون مزيان. دونك انا كيفاش غادي ناخذ لادريس ديال هاد ليماج؟ دونك غندير كليك دروا كوبيي لادريس دو ليماج، هذا هو لو ار ال. دونك غنرجع لا بريزونطاسيون ديالي ونمشي لهنايا، نرجع لهنايا لا ديابوزيتيف الاخرى، ندير هنا ايماج ابارتير دو لو ار ال. لاحظوا معايا غنكوبي داك لادريس اللي كوبيت دابا، نكولي هنايا كونترول في او لا كولي، ها هو جاب لي ليماج. نديرو انسيري
ونشوفوا فريمون واش هاد سيت اون ايماج بي ان جي ولا لا. نبدل لاغيير بلون باش غيبان ليا مزيان. دونك غنمشي لهنايا اغيير بلون ونبدل لا كولور. دونك لا كولور نديرها بلو هذا. اوكي ها نتوما كتشوفوا ليماج ديالنا عندها لاغيير بلون ترونسبارون. إلى هنا أكون قد وصلت إلى نهاية الجزء الثاني من هذا التكوين ديال جوجل سلايد. نتمنى الناس اللي شاهدوا هذا الفيديو ومازال ما اشتركوش في القناة يضغطوا على زر الاشتراك ويضغطوا على زر الإعجاب وتفعيل الجرس ليصلكم كل جديد. واللي عنده شي ملاحظات أو تعليقات يكتبهم لي في التعليقات. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.